عليكم ورحمة الله، جيسبر راكم بيان. ياسين معكم من كندا. اليوم راح نحكي على واحد لابورس اللي يسمحكم تجوا ديروا هنا ستاج في كندا في جامعة كندية ماشي في شركات كندية. وهاد لابورس تسيرها واحد المنظمة اسمها ميتاكس. وهي منظمة كبيرة هنا في كندا، منظمة غير ربحية تجيري تسير بزاف منح. مي اليوم راح نهضر على منحة من هاد المنح وابري تقدروا تشوفوا كاع واش كاين. بار كونتر هاد المنحة اللي راح نهضر عليها اليوم ما فيهاش كاين فيها قائمة من الدول اللي اذا راك تقرا في هذيك في دولة من هذيك الدول تقدر تابليكي ليها. مالوريزمون الجزائر ما راهيش تما في هذيك القائمة، مي كاين تونس وكاين فرنسا وكاين السعودية جوبونس. دونك فرنسا باغ اكزومبل ميم اذا راك تزيري وفي فرنسا تقدر دوموندي هاد لابورس. تونس اذا راك تونسي ولا راك تزيري في تونس. دونك فوالا، دونك ما يهمش الجنسيه تاعك، المهم راك تقرا في هذيك في دوله من هذوك الدول. و بويسك المنظمه هذه راهي في نشاط، دونك عندهم يسون تري اكتيف، دونك عندهم نشاط كبير. دونك شاك اني جينيرالمون لا ليست هذه تزيد. و هاد لابورس هي اللي راح نهضر عليها سيكو هي اللي فور اندرغراديويت ستاديز، دونك اللي راهم في ستاج في بروميي سيكل يونيفرسيتير. مي كاين لا ميم شوز بور اوسي اللي راهم في الماستر والدكتوراه وميم بوست دكتورال. كاين كاع عندهم كاع برامج في لي كاتيجوري. فو جوست تشوف لا كاتيجوري اللي راهي تابعه ليك انت وتشوف لي كونديسيون ولي ديتاي تو. ستاج سي بوغ اللي حاب يجي لكندا. ستاج سي لين دي شوز لي يعني parmi الحوايج اللي يخلوك تجي لكندا فاسيلمون هي ستاج. انا باغ اكزومبل بيرسونيلمون لا بروميير فوا جيت لكندا سيتي كانت ستاج. دونك كنت نقرا في الجزائر، البروجي فان ديتي تاعي درتو هنايا في كندا. دونك نقرا انجينيورا، درت البروجي فان ديتي تاعي هنا في بوليتكنيك مونريال. وكي كملت الستاج البروف اللي درت معاه ستاج عطاني بورس باش نولي ندير ماستر. وفوالا دونك سي كوم سا. دونك بدات كاع بالستاج يعني. وفوالا دونك وانا ميم با اون بورس يعني هضرت ديريكتومون مع البروف. دونك كي تكون اون بورس هكا ومنظمه تجيريها سي اونكور بلي فاسيل باش تدخل لكندا. ومن بعد باش الا حبيت تزيد تبقى ايتو سا سري بلي فاسيل. اون فيت ميم هاد لورغانيزم عندهم اون بورس من بعد السبيسيال اللي جاو داروا ستاج هنا في كندا واستفادوا من لابورس تاعهم. دونك يعني سيبوزون يعني جيت درت ستاج وكملت ستاج تاعك وليت لبلادك، كاينين بورس واحده اخرى اللي تقدر دومونديها باسكو زيت درت ستاج ديجا هنايا في كندا اترافير لو ميم اورغانيزم. دونك بريف يعني واش حبيت نقول سي كو جوست لو فيت تدخل دير حاجه هنا ستاج فورماسيون ولا لا سويت راح تكون تري سامبل. الا حبيت تعاود تولي ولا تعاود تقرا ولا بون انا شخصيا ما دخلتش في هذه المنظمه ولا استفدت من لي بورس تاعهم، مي نعرف بلي اكزيستي ونعرف بلي سون تري اكتيف. دونك الهدف نتاعي من الفيديو سي بليس نعرفكم عليها، نقول لكم بلي راهي تكزيستي وباش تسويفيوها. ابري لي ديتاي تاع كيفاش تابليكي تو راهم كاع كاينين في لو سيت انترنت. مي راح نبارطاجي كوميم ان بو بليس دانفورماسيون باسكو السيت تاعهم تالمون يا بوكو دانفورماسيون سي ان بو ديفيسيل نافيغي فيه. مي دونك راح نوريكم ندير بارطاج ديكرون بي نوري لكم ان بو وين تروحوا وين تلقاو لي زانفورماسيون. puis voilà donc après شوفوا لي دات تاع وقتاش تابليكي تو هادو لي ديتاي لو ليفل ما نعرفهمش اكطيالمون. مي جو سي كو لا بورس اللي راني انتريسي بها سبيسيفيكمون راهي يديروها شاك بالصيف يعني دوموندي دركا دير لا دوموند تاعك دركا باش تجي دير ستاج الصيف تاع العام الجاي. دونك سي امبورطون تشوفوا لي دات. جو سي با اسكو داروا بعد لي دات. انا لا ديرنيير فوا دخلت مازال ما كانش لي دات بور لاني بروشين. مي سي سير كو راحين يحطوهم في واحد الوقت راحين يحطوهم. دونك سيو تبقاو تشوفوا واش كاين جديد. فوالا دونك heureusement en fait هاد لا بارتي تاع لا فيديو راني نديرها
une semaine après la première vidéo اللي شفتها هذاك. و heureusement اليوم الصباح جات لي كوم نوتيفيكاسيون باللي هاد لا بورس جور جوستومون اليوم جو بونس اليوم حلوها باش الناس اللي تحب تابليكي. دونك سي سا دونك وهذه اكزاكتومون لا بورس اللي حبيت نهضر عليها. دونك الاسم تاعها سي جلوبال ريسيرش انترنشيب. وهذه اون فيت هذه الي روتور. دونك اللي هو كان في كندا يحب يروح à l'extérieur واللي راه à l'extérieur يحب يجي لكندا pour faire un stage. Bon pour faire l'histoire باش ما نطولهاش بزاف. كما قلت لكم هاد لابورس سي جيست بوغ بعض البلدان محددة. دونك كاين هنا الأسترالي، لا برازيل، لا الصين، لا فرنسا، الألمان، هونغ كونغ، الهند، مكسيكو، تايوان، لا تونيزي والأوكران، يونايتد كينغدوم ويونايتد ستيتس. بون هنا جو بونس اللي تهمنا بزاف سي لا فرنسا و لا تونيزي باسكو جو بونس هنا وين كاين بزاف لودونس اللي راهم يتبعوني. دونك جينيرالمون لي ماغريبان. فوالا دونك على بالي بزاف حابين يجيو ميم اللي راهم في فرنسا. كاين بزاف اللي حاب يجي لكندا و سي با توجور ايفيدون. دونك هذه سي تري بون اوبورتونيتي. لا ديري تاع ستاج سي 12 ويكس. دونك جو بونس هنا نلقاو بليس دو ديتاي. Student information. Where is it? Voilà, donc ouais, 12 weeks, donc 12 consecutive weeks, May 1st to October 31st. Donc من ماي حتى لأكتوبر العام الجاي 2021. مي لابليكاسيون دركا. و فات ماشي قاع كاين لي بيي وين راك في نيمبورت كال يونيفرسيتي تقدر تابليكي كيما فرنسا باغ اكزومبل. هنا يقول لك eligible institutions in France or French universities. دونك نيمبورت كال يونيفرسيتي في فرنسا الا راك تقرا فيها تقدر تابليكي ما يهمش واش من يونيفرسيتي راك. وهنا يقول يعطيك مينيموم لا موين مينيموم. دونك باغ اكزومبل في فرنسا 12 sur 20. فوالا المهم كاين دي ديتاي انا مانيش حاب نروح بزاف في لي ديتاي ستافو دو فوار لو سيت. مي كل دوله كاين لي ديتاي تاعها سبيسيفيكمون لهاديك الدوله. دونك لو كان نروحو لا تونيزي باغ اكزومبل لا تونيزي ماشي كاع لي انستيتيسيون. دونك ماشي نيمبورت كال يونيفرسيتي في لا تونيزي تقدر تابليكي. دونك لو كان نروحو هنايا eligible institutions in Tunisia and then why is it so long? بون هادي تشاينا. بون عندك قرطاج قابس قفصة بلا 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 ليسونسيال. كاين كالكو زونيفرسيتي ماشي قاع لي زونيفرسيتي. دونك الا راك تقرا في نيمبورت كال يونيفرسيتي في هاد لي زونيفرسيتي تي بو ابليكي. لو كان نروحو نشوفو لا ميم شوز اون فيت كاين توجور لي كونديسيون. دونك ميم في لا تونيزي ميم شوز. دونك لازم يكون لا موين تاعك 12 sur 20 وهادي سي لو مينيموم. سي جو بونس سي une bourse quand même compétitive. donc il faut quand même préparer. donc voilà. فوالا واش لازم لكم. دونك بيان سور سي في اكاديميك ترانسكريبت هادو سي ستوندار. يعني نورمالمون واحد موالف يدير العفايس هادو يكونوا عندهم كاع الحوايج هادو واجدين. و توكا كاع لو راست الي سي. وإلا واحد فريمون إلا بوكو دو شانس حاس روحو زعما حاس روحو كو إلا بوكو دو شانس باش يعطوهالو. دونك يبو مو كونتاكتي إلا عندو يحب نعاونو نعطيلو دي كومونتير في السي في تاعو ولا ترانسكريبت ولا لا لتر دو موتيفاسيون ولا whatever. المهم جونغ تكون درت الهوم ورك نتاعك قبل ما تكونتاكتيني باش نقدر نعاونك. سينو ما نقدرش نعاون نكتب على بلاص. The other thing the important is to know is that le deadline c'est le 23 septembre. donc ما بقاش بزاف pratiquement 4 semaines. où il faut juste bien préparer parce que quand même بزاف حفايس. Et voilà, donc je pense that's all.
Donc c'est ça. Donc على بالي ما حبيتش نروح بزاف في لي ديتاي وسي اكسبري باسكو ديجا اي جو كخوا كو واحد باش ديجا يقدر يابليكي لازم يكون وحده يقدر ينافيغي في لي ديتاي باسكو سكي سيغ سيغتان سي كو كاع لي ديتاي راهم هنايا. That's for sure. فوالا. ابار سا بون ابار سا كاين كيما قلت لكم هاد الميتاكس هادي عندها بليزيور بروغرام دوت بروغرام كتروح هنا كاين اكسيليريت اليفيت هذا تاع بوست دوك جلوبال لينك هذا هو ترينينغ بوليسي المهم كاين بزاف دي بروغرام مي انا وريتكم لو بروغرام اللي هو بيرتينون ليكم كاين لي زوت بروغرام كيما اكسيليريت هذا نورمالمون اللي راهو هنا في كندا Elevate هذا c'est pas c'est international mais pour le doctorat post-doctorat voilà c'est ça. Who is eligible Canadian full-time it's international student yeah mais je pense لازم تكون في université canadienne at all Canadian college yeah. دونك لا بروميير كونديسيون هادي لازم تكون تقرا في كندا. مي كاين كومام اللي يجي بهاد لابورس يجي ابخي كي يوصل هنا يدوموندي هاد لابورس هذا كي يبدا قرايتو هنايا يبدا ماستر ولا دكتوراه يدوموندي هاد لابورس اكسيليريت. بون مي سي با مون سيجي و لوطر شوز حبيت نهضر سي كو ان فات واش فيها هاد لابورس الباكج نتاعها الباكج نتاعها كاسكي انا نتاعها student information اش من هذا شحال سي بيزار صح. اوكي هنا سي سا اون فيت هنا يقول هنا اكزاكتومون سي سا لا بارتي وين يحكيو لنا واش يمدوا لي جون اللي رايحين يخيروهم. واو سي ماتش بروجي بون رايحين يماتشيو لكم دونك يعطوك ان بروجي مع يونيفرسيتي كنديان صا خلاص على بالنا بها راوند تريب فير تو كندا دونك دونك يعطوكم لو بي الي روتور باش تجي لكندا. هذه فريمون سي في اي بي ما كاش سي تري رار تلقى دي بوكس اللي فيهم مع فايس كيما هادو. transportation from airport in Canada to accommodations دونك يوفروا لكم ميم ترونسبور كي توصل في الايروبور من الايروبور لوين راح تسكن. stipend for housing دونك يعطوكم ان سالير باش سالير قسمات تقدر تعيش قسمات تقدر تخلص الرنت. health insurance donc l'assurance stipend towards student fees bla bla ça c'est pas vraiment important. bref يعني سي فول سكولارشيب يعني فول سكولارشيب باش دير الستاج تاعك يعني يعطوك البي الي روتور يعطوك تبوس اكوموديشن يعطوك الستايبند باش تاكل وبليس الريزو تاعها دونك الريزو كاين بزاف دي زيتيديون باسكو يجيو في هاد لابورس دونك راح تتلاقى بلوطر زيتيديون بون سي تري بون سكولارشيب ا نو با راتي اللي يقدر يابليكي با فو فريمون ابليكي. فوالا دونك جيسبر هاد لابورس راح تعاونكم و بون كوراج.